أهل الكراسي ما القضية يا أهل الكراسي ما القضية أنتم برلمان أم لصوص أنتم برلمان أم لصوص أنتم ساسة أم داعشية كشفنا المسرحيات لذا حذاري أن تعيدوا المسرحية كشفنا المسرحيات لذا حذاري أن تعيدوا المسرحية ريحة فوقكم وسطة السابع جار وزحف بطونكم عابر الغربية ما ردنا التقشف بالنفط والماي ما ردنا التقشف بالنفط والماي تقشف الكذب سوونا شوية يابا ندري البرلمان بغير دولة ثقيل يقدم له مشروع حكاية خيرية وانا البرلمان تقولوا بالعطار يا جايبه مدخل لاقونيه يا جايبه مدخل لاقونيه وطن قاع ذهب ما بالواط طحين وطن قاع ذهب ما بالواط طحين بلطين وجهك ابو الماليه بلطين وجهك ابو الماليه هذا المالات مو مالات بيك لا هذا المالات مو مالات بيك لا هالايام التقشف حيله شرعيه عيني تقشف يا شغل متقشفين عم هدوم مو تحسين وضعيه عم هدوم مو تحسين وضعيه اها اليوم القدر اسولف يوم القدر اسولف اللي عقالك الشداد اليوم القدر اسولف اللي عقالك الشداد اليوم القدر اسولف